السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. معاكم عبد الله محمد من قناتكم حياة الريف المصري. النهارده يا جماعة عاملين فيديو مهم جدا جدا عن الخصوبة. الخصوبة النهارده يا جماعة في ناس كتير بتسألني عن موضوع الخصوبة. الأرانب ما عندهاش خصوبة، الأرانب مش بتلقح على طول، الأرانب بتلقح بس بتيجي تجس تلاقيها فاضية، الأرانب بتلقح وبتجيب أعداد قليلة. كل دي يا جماعة من المشاكل بتاعة الخصوبة اللي ممكن علاجها. بنعالج الحاجات دي يا جماعة عن طريق حاجتين، يا إما الهيسيلينيوم أو ثنائي فوسفات الصوديوم. وهنتكلم النهارده يا جماعة عن الحاجتين دولت، عن الهيسيلينيوم وعن ثنائي فوسفات الصوديوم، وهنقول الجرعة بتاعتهم. بس قبل ما نتكلم في الموضوع ده يا جماعة هنقول حاجة مهمة جدا، مش تخلي الأرنبة تعبانة عندها مرض معين، أو تخلي الأرنبة عندها جرب، أو تخلي الأرنبة عندها التهاب عرقوب، أو تخلي الأرنبة ضعيفة ومسلسلة. كل الحاجات دي يا جماعة هتخلي الأرنبة يبقى ما عندهاش خصوبة من غير أي، مهما اديتها هتكون الأرنبة برضو ما عندهاش خصوبة. إنما الكلام اللي احنا بنتكلم عليه ده والحاجات اللي احنا بنحاول نرفع بها الخصوبة، بنعوض فيها الأرنبة عن الخصوبة، اللي هينفع فيها تعويض الخصوبه فعلا، هي الحاله ان تكون الارنبه زي الارنبه اللي انتم شايفينها ديت. مثلا ارنبه تخينه مش مسلسله، تحط ايدك كده ما تحسش بسلسله ظهرها، تلاقي الارنبه وزنها كويس، الارنبه مش ضعيفه، الارنبه بتاكل كويس، بتشرب كويس، ما الودان ما فيهاش جرب، ما فيش التهاب عرجوب، ما فيش التهاب ضرع، ما فيش برد، ما فيش اي حاجه. الارنبه تمام التمام ومش بتقبل تلقيح. يبقى احنا لازم في الوقت ده نتدخل ونعوض الارنبه بحاجات هتكون ان هي المفروض تكون في العلف، بس هتكون طبعا ناقصه عندك في العلف، فهتبدا ان انت تحطها خارجيا عن طريق يا اما ثنائي فوسفات الصوديوم زي اللي احنا شايفينه ده. وده طبعا يا جماعه مش بروج لاي شركه معينه، هو انواع كتير وشرك كتير. المهم ان انت تجيب حاجه تكون مش مغشوشه بس، او اللي هي السيلينيوم. واللي هي السيلينيوم طبعا بنجيبه اللي هو الواحد لتر، او الجيركن الكبير، على حسب الكميه اللي عندك او على حسب المزرعه اللي عندك. ثنائي فوسفات الصوديوم يا جماعه بنستخدمه 1 جرام على كل لتر ميه لمده 5 ايام ورا بعض. والمفروض ان احنا بننزله في الميه بالنسبه للارانب كل 15 يوم او كل 10 ايام ولا حاجه، يومين او ثلاثه مع بعض ورا بعض. بس طبعا لو عندنا حاله عدم خصوبه بننزل 5 ايام ورا بعض ثنائي فوسفات الصوديوم. وممكن ان احنا نستخدم معاهم اللي هي السيلينيوم برضو، زجوه من ده وزجوه من ده، يعني نحط ثنائي فوسفات الصوديوم بالنهار مثلا، واللي هي سيلينيوم بالليل. فبالتالي الارانب هتقبل معاك تلقيح على طول. ما تقلقش من ثنائي فوسفات الصوديوم واللي هي السيلينيوم، ما فيش بينهم تعارض مع بعض، يعني هم مش بيتعارضوا مع بعض. اللي هي السيلينيوم يا جماعه بيساعد الارانب على سرعه التبويض، يعني بيشغل المبيض بتاع الارنبه، يخليه ان هو يشتغل وينتج بويضات اكتر ويشتغل اكتر. ثنائي فوسفات الصوديوم يا جماعه بيشتغل على ان الارنبه يبقى عندها شياع متكرر. يعني الارنبه عندك تلاقيها محمره النهارده، تلاقيها محمره بكره، تلاقيها محمره الصبح، تلاقيها محمره بالليل. بيساعد على ان الحيوان يكون في حاله شياع متكرر. طبعا الجرعه يا جماعه زي ما قلنا، ثنائي فوسفات الصوديوم بنحط 1 جرام على كل لتر ميه 5 ايام ورا بعض. والهيسيلينيوم برضو نفس الحكايه، 1 سم على كل لتر ميه كل 5 ايام ورا بعض برضو. ده في حاله ان احنا بنعالج، يعني في حاله الارانب ما تكونش قبل عندنا تلقيح. اما الارانب لو شغاله وبتلقح تمام التمام ما فيش اي مشاكل، ممكن نعمل الكلام ده كوقايه. كل 10 ايام ندي 3 ايام ورا بعض ثنائي فوسفات الصوديوم، و3 ايام ورا بعض هي سيلينيوم برضو. بنعوض الارانب عشان ما يحصلش عندها نقص. يبقى احنا بالفعل معوضين الارانب بالثنائي فوسفات الصوديوم والهيسيلينيوم. هتلاقي الارانب طبعا شغاله عندك على طول برضو. مش هيحصل ان عدم تلقيح، ولا يحصل ان الارنبه تجيب اعداد قليله ولا حاجه. طبعا يا جماعه في ارانب ممكن عندك تجيب اعداد قليله من غير ما يبقى عندها نقص في اي حاجات من الحاجات ديت، لان طبعا الارانب بتريح. يعني مثلا ممكن ارنبه تلاقيها شغاله بطنين ثلاثه ورا بعض جايبه اعداد كبيره، وبعد كده مثلا ريحت بطن جابت عدد صغير ولا حاجه، 4 أو 5 أو 3، مفيش مشكله. انما لما يبقى معظم الارانب كده ولتين ثلاثه ورا بعض، يعني لو عندك مثلا 10 ارانب بتلاقي مثلا كل الارانب مش قابله تلقيح، او كل الارانب بتجيب عدد قليل، يبقى فيه في مشكله لازم ان انت تتدخل فيها في الحاله ديت. بكده طبعا بنكون وصلنا لنهايه الفيديو. لو الفيديو عجبك اعمل لايك للفيديو واشترك في القناه لو انت لسه مش مشترك، وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.